والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. والشارع الحكيم قد حرص على المحافظة على الأسرة وتماسكها، ورغب في الإبقاء على عقد النكاح، وأمر الزوج بالمعاشرة بالمعروف ولو مع كراهته لزوجته. قال تعالى: وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا يجعل الله فيه خيرا كثيرا. ووصف الله تعالى عقد النكاح بالميثاق الغليظ فقال سبحانه: وأخذن منكم ميثاقا غليظا. ومقتضى وصفه لذلك الاستدامة والسكن والاستقرار. وعلى هذا فيجب على الزوجين أن يقاوما كل ما يتهدد هذه المظاهر السنية فيتجاوزا مع من تقع من الخلافات الزوجية التي قد تفسد تلك الرابطة المحكمة والعلاقة المتينة. وإذا كان ذلك كذلك فإن حل عقد النكاح من قبل الزوجة أمر محظور لا يلجأ إليه إلا عند تعذر استمرار الحياة الزوجية وبعد استنفاذ جميع الشرعين. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله: وإنما أبيح منه قدر الحاجة كما ثبت في الصحيح عن جابر عن النبي صلى الله عليه وسلم إن إبليس يضع عرشه على الماء فأدناهم منه منزلة أعظمهم فتنة يجيء أحدهم فيقول: فعلت كذا وكذا، فيقول: ما صنعت شيئا. قال: ثم يجيء أحدهم فيقول: ما تركته حتى فرقت بينه وبين امرأته. قال: فيدنيه منه فيقول: نعم أنت. وقد قال تعالى في ذم السحر: فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه. وفي السنن عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المنتزعات والمخترعات هن المنافقات، إلا 3 مرات، وحرمت عليه المرأة بعد الثالثة حتى تنكح زوجا غيره. وإذا كان إنما أبيح للحاجة فالحاجة تنتفع بواحدة، فما زاد فهو باق على الحظر. عباد الله، ومما يؤكد هذا المعنى ورود النصوص النبوية التي تحذر من المخالفات الشرعية المؤدية إلى الطلاق. فمن ذلك ما رواه أبو هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ليس منا من خبب امرأة على زوجها أو عبدا على سيده. رواه أبو داود. وعن ثوبان رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مفهومه الشرعي وهدفه المرعي، إذ أصبح الطلاق الذي جعله الإسلام حلا للمشكلات المستعصية بين الزوجين وعلاجا يلجأ إليه آخر المطاف، أصبح مشكلة بذاته حين صار ألعوبة في أيدي العابثين ومساء سهلا في أفواه المتهورين الذين لا يعرفون للحياة الزوجية معنى ولا يقيمون لها وزنا، يتزوجون اليوم ويطلقون غدا استخفافا بهذه الرابطة الربانية. أيها المسلمون، مما يرسل له أن معدلات الطلاق
جلية، وتزايدت نسب الفراق بين الزوجين، وأصبحت الإحصاءات والنسب الكبيرة من الطلاق أو الرغبة في فسخ عقد النكاح مخيفة ومنذرة بخطر كبير على المجتمعات المسلمة. وعند النظر في الأخطاء والمشكلات الأسرية التي كدرت صرف الحياة الزوجية وكانت سببا في وقوع الطلاق نجدها كثيرة ومتنوعة. فمن ذلك سوء اختيار الزوجين أحدهما للآخر، إذ قد يقدم أحدهما على الزواج وهو لا يعرف عن شريكه شيئا لا في الدين ولا في الخلق، ويكتشف ذلك بعد المعاشرة بينهما. ومن ذلك ضعف الوازع الديني والتقصير في حق الله وخاصة والتفريط في التحسين الشرعي لذكر الله وقراءة القرآن، وفي المقابل الوقوع في الذنوب وارتكاب المعاصي واستمرارها مما يؤدي إلى حصول الشرور والنزاع بين الزوجين ومن ثم الفراق. وما أخبار مدمني المخدرات وشاربي المسكرات في تعاملهم مع أزواجهم بخافية، من الاعتداء على أزواجهم بالضرب المبرح والسب واللعن والطرد من ومن المشكلات الأسرية أيضا عدم تحمل المسؤولية من قبل الزوجين كترك الزوج إلى البيت وتوفير احتياجاته والسهرات مع رفقائه وكثرة الأسفار لغير حاجة وتضييع حقوق رعيته، وكذلك إهمال بعض الزوجات بيتها وانشغالها بوسائل التواصل عبر الجوال أكثر وقتها دون مراعاة لحقوق زوجها أو عيالها. وهنا نشير إلى مبالغة بعض الناس في استخدام وسائل التواصل الاجتماعي وشدة إدمانهم عليها وترددهم على المواقع السيئة من الشبكة إلى مفاسد عظيمة ذات أثر كبير على العقيدة والسلوك والأخلاق. ويدخل في ذلك استتان بعض الأزواج بأن يعجب بزوجته ويتعلق قلبه بها، وقد يقيم علاقة محرمة معها عياذا بالله، ويحتق زوجته ويزهد فيها ويهملها ثم يطلقها. ومثل ذلك استتان بعض الزوجات بوسائل التواصل فتقع في خيانة زوجها بمراسلات ومحادثات مع أجانب في الجوال ومواقع الشبكة، وعندما يكشف أمرها تعرف هناك بليتها. ومن المشكلات عدم وجود الاستقرار الأسري بين الزوجين وعدم فهم الحياة الزوجية، فلا يراعي أحدهما حق الآخر فيفقدان التفاهم والاتفاق بينهما، فيسلك حياتهما أجواء من العداوة والشقاق والمعاندة والمناكفة، ويستفحل الأمر ويتعاظم عندما يتهاونان في أمر الطلاق. فترى بعض الأزواج هداهم الله يهدد ويتوعد زوجته بالطلاق ويجعله سيفا نصرة عليها، وترى بعض الزوجات هداهن الله تكثر من طلب الطلاق فتستفز زوجها حتى يطلقها إلى غير ذلك من التجاوزات الشرعية. ومن المشكلات التي قد تتسبب في الطلاق ما يصدر من أفعال خاطئة وتصرفات غير رشيدة في الحياة الزوجية كسوء الظن بين الزوجين والشك المفرط بينهما والغيرة غير المحمودة الزائدة عن الحد، وكتعيين الزوج لزوجته لكبر سنها أو بشيء في خلقتها، وكمنع الزوجة من صلة والديها وقرابتها وزيارتهم بغير مسبب شرعي، وكبخله على زوجته بمنعها الواجب عليه من النفقة بالمعروف، وذلك يشمل توفير المسكن والمطعم والمشرب والملبس والعلاج والدواء. أما ما عدا ذلك
ومن الزوجات من تتعالى على زوجها وتترفع عليه من مستواه التعليمي أو عملها الوظيفي باختلاف الطبقة الاجتماعية بينهما. ومن المشكلات أيضا ما يعاني منه بعض الأزواج من اضطرابات نفسية وسلوكية مختلفة وعدم الشعور بالاستقرار، مما يجعله في مواجهات دائمة مع زوجته وكراهة لها ونفور منها، ولا يسعى في معالجة نفسه حرصا على بقاء المودة والمحبة والوئام مع زوجته. ومما يفعل ذلك طبائع بعض الناس من سرعة الغضب والحماس وسوء التصرف في المواقف والافتقار إلى الحكمة. فكم من مشكلة نشأت بين الزوجين، وكم من خلاف احتدم بينهما بسبب أمر تافه حقير، كأن يطلب الزوج من الزوجة شيئا فتنسى أو تتأخر في فعله، أو تطلب الزوجة من زوجها شراء شيء ذلك ويؤجله. وهكذا من الأمور الهينة التي لا ينبغي أن تثير عقيدة المرء وتسجله على نفسه فيتصرف بغير عقل ويشتعل الخلاف ويؤدي إلى ما لا تحمد عقباه. ومن المشكلات عدم مراعاة الرجل خصائص المرأة الجسدية والنفسية والعقلية ما تمر به من أحوال مختلفة. فعلى سبيل المثال يحترم المرأة بعد الإنجاب تغير في هيئتها وجسمها، ويبدأ بعض الأزواج بالتهكم على زوجته والسخرية منها، فتتحطم مشاعرها وتفضل الطلاق على البقاء مع رجل يسيء إليها ولا يحسن عشرتها. ومن المشكلات تدخل أهل الزوج وأهل الزوجة في شؤون الزوجين الخاصة أو تدخلهم بغير حق فيما يقع بينهما من مشكلات وتأليف أحدهما على الآخر، مما يؤدي إلى تفاقم الخلاف وقد ينتهي بالفراق بينهما. ومن المشكلات متابعة المسلسلات والأفلام التي تصور الحياة الزوجية لأنها حياة رومانسية مثالية جدا لا مشاكل فيها، أو العكس بأن تصورها بأنها حياة مشاكل كلها تعب وهموم ما يستدعي الطلاق مباشرة، وكلا الصورتين مجانب للحقيقة ومخالف للصواب. ومن المشكلات التي قد لا تفهم لها أن تناول بعض النساء أقراص منع الحمل باستمرار له آثار جانبية صحية كما ذكر بعض الناصحين من الأطباء فقد يؤثر في تغير مزاج المرأة وإصابتها بالاكتئاب والأعراض العصبية الزائدة، ما يؤدي إلى التوتر في الحياة الزوجية وتزايد الخلافات بينهما، وقد يصل الأمر لحد الطلاق. ومن المشكلات تطلع بعض الزوجات إلى أن تكون في مستوى معيشي راق فلا تقنع بما هي فيه، بل تنظر إلى من هو فوقها، وقد تتأثر بما تصنعه سفيهات العقول اللاتي يتباهين بما يملكن، فلا تراعي حرمة بيتها وحياتها الزوجية الخاصة، تقوم بتصوير الأثاث والملابس والمأكولات بالسنابات أو غيرها وتنشرها فتفسد على الأزواج بيوتهم وتكون سببا في خرابها، مما يسهم في كثير من المشكلات الأسرية التي قد تنتهي بالطلاق. كانت هذه عباد الله جملة من المشكلات الزوجية التي قد تؤدي إلى الطلاق. المقصود منها أن نستفيد من أخطاء الآخرين فلا نقع فيما وقعوا فيه، بل تكون لنا عزة وعظة، فنتعلم من يبتلى بغيره ويتعلم من تجارب الناس دروسا في الحياة المستقبلية. أقول هذا القول وأستغفر الله لي ولكم.
لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي المتقين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن ما يحدث بين الزوجين من خلافات في أمور البيت والمعيشة أمر طبيعي وسنة من سنن الحياة الزوجية، وهو متوافق مع طبيعة الحياة الدنيا التي لا تصل ولا تخلو من كدر. وبيت النبوة الطاهر على صاحبه أفضل الصلاة والسلام ربما كان يحدث فيه المرة بعد المرة شيء من ذلك التعب والتكدير، وكان بين نسائه صلى الله عليه وسلم من التغاير ما يحدث مثله أو شبيهه بين النساء. فيجب على الزوجين ألا يعتقدا أن الحياة الزوجية وسعادتها تعني أن تكون خالية من المشاكل، بل تعني القدرة على حل تلك المشاكل وحصرها، وألا يجعلها تؤثر سلبا على علاقتهما مع بعضهما. عباد الله، هناك أسباب متعددة للعزوف عن الزواج أفرزها الواقع الاجتماعي اليوم. فمن ذلك هناك أسباب متعددة للعزوف عن الزواج أفرزها الواقع الاجتماعي اليوم. فمن ذلك ما لبس به الشيطان على بعض الفتيات من امتناعها عن النكاح ورفضها له خوفا من أن تتحمل المسؤولية، أو أن يسيطر هذا الزوج على حريتها ويمنعها من الاستقلالية. وهذا ناتج عن عدة فعل بسبب تصرفات خاطئة لبعض الأزواج وتجاوزهم في معاملتهم لأزواجهم مخالفين أمر ربهم. وإلا فإن القوامة أمر شرعي تعني قيام الزوج بما يصلح شأن زوجته بالتدبير والصيانة، وهو تكليف للزوج وتشريف للمرأة وتكريم لها بأن جعلها تحت قيم يقوم على شؤونها وينظر في مصالحها ويذب عنها الأسباب المحققة لسعادتها وطمأنينتها. لعل هذا يصحح المفهوم الخاطئ لدى كثير من النساء من أن القوامة تسلط وتعنت وقهر للمرأة وإرغام لشخصيتها. ومن أسباب عزوف بعض الفتيات عن الزواج أيضا الخوف من أن يكون مصيرهن كمصير من طلقت بعد فشل حياتها الزوجية ووصفت بأنها عانس، وهذا خطأ. فكم من فتاة تزوجت واستقرت أمورها وسعدت مع زوجها وعاشت حياة هنيئة ولم يكن بينهما بفضل الله فراق بل مودة ورحمة. إن للطلاق عباد الله آثارا نفسية سيئة على المرأة وتنتشر في الحزن والاكتئاب والمرض. لكن من أغرب الأمور والعادات الكثيرة أنهم يسعون إلى عدم حدوث طلاق مطلقا. المجتمع بحالة مثالية واستمرار، كلا، فلم يكن ذلك في العصور المفضلة. لكن الذي يجب على المشكلة القائمة فأعظم ما يؤدي التساهل بأمر الطلاق وعدم الاكتراث لما ينتج عنه كم هدم البيوت وفرق من أرحام شتت والواجب علينا أن نسأل هذه المشكلة وأن نعالجها وأن يقبل المجتمع بكل مؤسساته وأفراده للعلاج كل فيما يخصه، ويتداعى المصلحون لتوعية الناس بمدى التساهل الذي أصاب الكثيرين تجاه هذه
القضية الخطيرة والسعي في معالجة هذا الداء المستفحل. أيها الأخوة، من وسائل العلاج العملية لظاهرة الطلاق إقامة دورات تدريبية تثقيفية للمقبلين على الزواج، والوقاية مقدمة على العلاج، ومعالجة المشكلات قبل وقوعها عن طريق التدريب وتأهيل الأزواج يقلل من نسبة حالات الطلاق. فما يقدم لهم من معلومات ثرية قيمة ونصائح وتعريف بالمعارف المهمة والآداب المرعية في التعامل له فائدة عظيمة في حياتهم المستقبلية بعد الزواج، مما يسهم في قيام أسر على بناء راسخ وأسس سليمة تضمن لها النجاح بإذن الله. ومن العلاج لذلك أرشدني الله وإياكم السعي في الإصلاح بين الزوجين وبين المختلفين عموما، وهو من أعظم القربات إلى الله تعالى. قال تعالى: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. وكم في ذلك من الأجر العظيم، إذ يقول النبي الكريم: قالوا بلى فإن فساد ذات البيت هي الحالقة، لا أقول تحريق الشعر ولكن تحريق الدين. رواه أحمد والترمذي وأبو داود. وفي الحديث من الفوائد الحث والتوقيف على إصلاح العلاقات بين الناس، وأن إفساد ذلك يهدم الدين والدنيا. الذي يؤكد عليه هنا الإصلاح وبين الزوجين خاصة عمل مرغب فيه، وعدم وجود الناصحين والمصلحين الحكماء في كثير من الحالات يكون من أسباب حصول الفراق بين الزوجين. ألا واستشهدوا عباد الله أنكم في يوم الجمعة الذي هو من أفضل أيامكم، فأكثروا فيه من الصلاة على النبي إلى أمر ربكم العلي. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والكافرين ودمر أعداء الدين واجعل بأسهم بينهم شديدا. اللهم اشف رحمتك عليهم، اللهم اشف رحمتك عليهم، اللهم وأنزل عليهم عجزك ورجلك إلى أهلهم